الفخام مراد الموني رئيس تسمونت الاجيال التواصل الوطنيه. ما مش زين نهارا نقدم العرض ما قبل الاول فيلم بوليتيكا بشراكه تزيري برودكسيون تاتي يتجن في مواتين يتجن مخرج الناس محمد بوزكو خالد معذور انت كاتب كذلك السيناريو. مش زين ما كاين تواجد حضور يعني متميز حضور فعاليات من مدينه النظر اللي شاركت فيها نشتغلين دي ليكيب تصوير الفيلم اولتين جا تصوير شهر تقريبا تصوير في مدينه النظر والحمد لله المجهود كان يبان الحمد لله ديال العمل اولتين ما يدلقش حاجه بانه فعلا ديال حضوريين دين النظر زمان هذيك التصنيف تسمى كيار الافلام ديال السينما وسيتم تشجيع زي ساكنه في مدينه النظر لانه برات تشجيع السن وزمان انني غزات ونشكر الموقع وانت كنغلط بن التغطيه. السلام عليكم ورمضان مبارك سعيد. عشيه ما مشيت ولا نتفرج في الفيلم وادي الشمس من الافلام اللي تسنى بها الريف يجي فيلم سياسي غادي الطابع السياسي. مشينا الدور الرئيس حميدو الدور تبغى تخوف زي سطاس لان حما تتفرج الشخصيه السياسيه انا ولدي الشخصيه السياسيه تقمصب تزداد الصعوبه خصوصا ان نوالج القضيه الساعه عند وقتها هي الانتخابات البرلمان كذا قصدي انه بدا في سوس الفيلم ماكش سلقاني ماكش تما خص تورد الفيلم انه بدا الفيلم الموضوع الفيلم يكمل خصك باختصار كيش مده معينه انت فيجن الفيلم امزوات وتخوف زي سطاس وفي وراسي مزكو يزغاري نقاري فيلم بوليتيكا قاعد تخوف حتى الفيلم القصه الحميد غاس الهاجس نسوا الانتخابات ورهرشان تولد والتصميم ودان بالمنطقه الريف وثاني على الصعيد الوطني. فرغم ان تسمى 8 غالفين فالقوه العقل القوه الوحده قضاء في 8 قضاء في الاخير غادي في الشرح حتى الفيلم يعرض كيجي الجو يصبح الاخوه ومثل بوزكود ومثل خالد معذور وجهنا توجيه سبحان حما هاد السوف الشخصيه كان مطالب ديال الفيلم. وسلم الفيلم بوليتيكا مصور ضد النظر يتعالج الموضوع يتعلق سجل مشكل مهم زيتعاني مغربيين المراق تعيشات وهو المشكل يتسمى المشاركه السياسيه للشباب ديال الانتخابات السياسه وحاول ما حدا يعالج قضيه مهمه وهي انه العقليه تقديم ما مشي السفاره للانتخابات ما مشي نتعامل اسمه هو سياسي خصها 4 نطوايع تواكسن توغريميد ميزان المغرب مش السنه يوظف كاين تجربه جديد تجربه دايس ديمقراطيه دايس تصل بسلاي صدق كذا خصو شويه الصعوبات في الفيلم اثناء انتاج الفيلم اش غير خص صعوبات انت في مثل الافلام مشنويه ديال النظام هو انه انت في صعوبات اولا الماديه لان باش تنتج الفيلم مشنويه والاستخراج خاص تسمى الامكانيات الماديه يقصح شويه لان ما هو مرتبطه التصاعد كيجن قسمت بلي انه باش تسقط الفيلم سبحان خصها كاين المعدات التقنيه كذلك وباغاش كاين يتسمى ليكيب تكنيك ديال المستوى ديك مره يتحتاج ينتهزوا الطبغه وانه يحتاج كذلك عاود ممثلين يخصها دايرين المستوى لان الممثل يبغى شي ينجح العمل يبغى يقدر ومن هي يحتاج تيزما يتصل انه الممثلين ما نروحش ندير خاص الموهبه واخا التيران مليح ولكن التمثيل انت طوري المدرسه قامت لي ودان ديالي لانه نشني ودان دوك النوضه يتمثل دا يسين تسمى بطريقه تحدي تسمى ذاتي تلقى الامكانيات ذاتيه دونك تغامر التحدي ما حدا معاه وانيك الممثلين ما حدا نديروا فورماسيون نقاس التدريب على اساس ما مش غتعاملين فلان باش تسقط الشخصيه في الزوج. أزول كيوم سميرة مصلوحي ممثلة زيت مدينة النظر نسد نهارا نشرف الأستاذ بوزكو
الفيلم يقال بوليتيكا الصراحه عجبني الطاس. برومييرمون عجبني السيناريو جديد ويتصور المشاكل الساعه لنا ونسيتي ان شاء الله مع الشباب تيلي كسين زي سجن الدرس وني لي فوز ديشتن هاقش تقضي السياسه. عجبني الحال مرشحين مره اني غاسن واغرين وتجي يعني وغاسن ونفع الدوله لنا ونفع ثندينتنا وغنغميزي سنغانيك ثاني تاع واحد. ثانيا عجبني الاخراج وعقرف لمسات الخالد معذور عقرف ديال الفيلم عجبني الطاس ونشر بدا السيتي كيس خدمه خالد وخاصه توغير كيس ميموت وعجبني الطاس طريقه الاخراج الناس. troisièmement الممثلين عجبني اكتشاف بعض الممثلين جدد عما سوا كيد مثلا ولكن الخو كان مثلا بن عمار فنان كوميدي اول مره ولكن عجبني ان شاء الله غادي يجي المستقبل باهر دي كوميديا. وتمنى ان شاء الله اعمال نغني نترجى ان شاء الله شي الاعمال نغني وتغسي فيلم غادي يسير ولكن شتو غادي يجي الاعمال نغني ان شاء الله. تمنى غاديهم يعجبونا العمل ني قيادة التلفزيون جدي كازا الوريث الوحيد. وشكرا للشباب في عاودنا ذي نغرقينو تمت بوليتيكا. بعد جمزول نقراني مع زوار الموقع ريف بلادير دوري انه مش تزريم دي الفيلم تو غير راغليس المساعد محمد صارخينتو راغليس يجن الدور يعني نش توغر بدا يعني توغزد مثلا توغزد الخبرات السي محمد ربما هو جيبش الخبرات اللي مقرن ولكن بدات تحاول ما امكن تقنعه وتشغي فاحت وتخيق شو خر ان تمن يعني المهمه ديال زي يتكلف تغوه تكخشى ماشي يخص انت ولكن بدات وتقنعه تشيخ هذه ميك يعني دوري تو غالبا من الزريم انه تسمى اللي جنسي اللي تقدم الانتخابات البرلمانيه ولكن تعتمد تسمى اساليب وحرد في انعاشين القوه التهديد يعني جميع الوسائل تسمى يتغيسيوض البرلمان يعني واخا هذا المنافس تسمى توغا غاس الاساليب امثله ولكن دور توغا محمد صارخيتو وهو هذا يوضع البرلمان بشتى الوسائل ومنايا للاسف تما يتجاهلوا مزور التقدير الموقع بلاد كي التغطيه في البوانتين كي جديد فيلم باش تجربه نوعيه كي الساحه الفنيه في مدينه الناظور اللي غناري فهمني كمل تجربه ثانيتين اخوهم مجموعه ناس مثلا قد تسمعتم قران باش السينما مثل السينما ديال التلفزيون ديك مدينه الناظور ديال هذه كمل الفيلم بوليتيكا خدمه خصوصا المخرجين مثلا خالد معذور مثلا الاستاذ القران محمد بوزكو انه جي غيشرف كيسني دوزيام اسيستون مساعد المخرج الثاني يجي تجربه طم قرانتينش فرح بزاف باش كتخدموا كيف مثلا ذاك مدينه الناظور مدينه الحسين باش كيسن خدمه تجري تجربه طم قرانت باش هذه جنود الخفاء في المواتين وتقدر خصوصا تصدق التكتيك